السلام اصدقائي، ورجعنا لكم فيديو جديد واللي هي لعبة الصراحة. طبعا سوينا هذا الفيديو من قبل، بس هالمرة كل الشخصيات اللي بالفريق راح تشارك. طبعا الاسئلة راح تكون هون، ومع كل شخص فينا راح يكون باص واحد، ممكن انك تتخطى فيه سؤال واحد يعني. فبدي اقول لكم انه اللي بده يتحسس او بده يزعل، فبحب اقول له انه يطلع من اللعبة قبل لا نبلش، لانه لا بدنا حساسية ولا بدنا لا لا زعل. اكيد ما في زعل. okay وخلونا نبلش. مين راح يسحب اول شيء؟ اعطوني، انا بدي اسحب اول شيء. يا بسم الله. سؤال لحمودة ولي، اول سؤال الي، شو هو اكثر شخص بيصرف مصاري بالفريق؟ إيه، مبينة وما بدها 10 يحكوا فيها. بدوق مقضيت لنا اياها رايحة جاي، عطورات ومكياجات، مصاريف رايحة جاي. ايه لو يطلعوا على شكلك الحقيقي بتشبهي جعفر. انا جعفر؟ ولك اصلا انا اللي محلي الفريق. هات اعطيني، انا بدي اسحب. تنتين سحبت. الخال، مين عدوك بالفريق؟ عدوي بالفريق؟ إيه، ما في داعي يجاوب، انا بجاوب عنه. انا عدو اللدود. بيعرف حاله، انا والعم هيك اعداء. ولو يلا الدور عن شحود. دوري؟ هات نشوف. الله يستر. ابو غضب، هل بعمرك حبيت وكم مرة؟ ايوه يخرب بيتك على هالسؤال. لا ومضطر اني اجاوب الصراحة. حبيت 4 مرات، بس ولا وحدة منهم حبتني. يخرب بيتك، إيه معهم حق، مين بدها تقبل فيك على هالمنظر؟ لك تضرب. يلا الدور عند بدوق. دوري؟ هات. الله يستر لمين عجب. العم، أكثر شخص منافس إلك بالفريق. أكثر شخص منافس إلي بالفريق؟ يا أكيد الخال، لك أنا وياه أعداء وبنفس الوقت منافسين لبعض. oh my God، لهالدرجة أعداء؟ لك إيه وأكثر مما بتتخيلي. wow، يلا الدور عندك خال. هاتي لشوف. لخبط على السوا. يا ساتر يا رب. العم، مين أبيخ شخص بتشوفه بالفريق؟ أبيخ شخص بالفريق؟ والله الصراحة سؤال صعب كتير وبده جرأة. يعني هلأ كأنا بالنسبة إلي بقول أبو غضب. قلنا ما فيها زعل أبو غضب، لا تزعل يعني. لا لا ما زعلت، أنت حكيت الصراحة يعني. يلا الدور عندي. سؤال لبدوع، هل شي مرة شخص عاكسك بالطريق وكيف تصرفتي معه؟ شخص عاكسني؟ ايه، من فترة تقريبا 4 شهور وانا جاي من الساحة كان شخص بيعاكسني، فتلت لكم عليه هديك الفتلة هيك وسلخته بهدلة على طوله وعرضه، وشلحت سكربينتي كعبة 18 وشلفت عليه، نزلت في نص راسه، فتحت راسه فتح وبلش الدم يكبكب من راسه. لك عاش اخت رجال. يلا شحود الدور عندك. هات لشوف. يا رب. الخال، لو صار معك مشكلة مين أكتر شخص بتشوفه كفو وبظهرك؟ أكتر شخص كفو. هلا شوفوا، صحيح أنا والعم أعداء ومنافسين لبعض، بس أنا بشوف العم أكتر شخص ممكن يكون إلي كفو بظهري. لك بظهرك لك خال، لك الله حيو العم. يلا الدور عند أبو غضب. هاتوا لشوف يا رب. سؤال لألي أبو غضب، رتب الفريق من الأفضل للأسوأ. خرب بيتكم على هالسؤال، جد سؤال صعب عن جد، يعني ما بعرف. بتمنى انكم ما تزعلوا او مضطر اني اعمل بص. لا، نحن من بداية اللعبة قلنا ما فيها زعل، واللي بده يزعل كان طلع من اول اللعبة. فبلشوا. okay طيب، اذا هيك رح بلش. طبعا كلياتنا بنعرف انه الاولوية لشحود، ومن بعد شحود بيجي حمودة، ومن بعد حمودة العم، ومن بعد العم الخال، وللأسف بالنهاية بتول. حلو، الزلمة قال وجهة نظره، الشغلة ما فيها زعل. يلا بدوع بلشي. هاتوا. نشوف سؤال لشحود، مين أكثر شخص متسبب لك بالإفلاس؟ هي ولك هذا السؤال اللي عم بستناه من 5 سنين. اكيد انتي. ولك يفكع عينك على الطالعه والداخله، خير ببيتي. شحود جيب لي ماء، شحود جيب لي ماء. نعم شي اكيد. يلا خال بلش، اعطوني لحق حالي بين هالثلاث اوراق، اعطوني. شوف حمودة، مين افضل صديق لك؟ افضل صديق لإلي؟ طبعا وشي اكيد شحود. انا وشحود سر نجاحنا هو وجودنا سوا ومع بعض. حلو كتير. يلا بلش زيتن، الدور عندك. عندي؟ هات بقي تنتين، لحق حالي. شوف بدوع، مين أكتر شخص بخيل بالفريق؟ أبخل شخص بالفريق؟ يا الله الأسئلة الصعبة ما بتجيني غير إلي. بس إذا بدكم الصراحة أبو غضب، يعني أنا بشوفه إنه حريص كتير وما بهتم بحاله. يفكح عينك أنا أبخل شخص بالفريق. لك شو حاطين حطاطكم من حطاطي؟ عم تحكي الصراحة البنت، يعني يخرب بيتك شو بخيل. لك أنا أبخل واحد بالفريق، ولك يخرب بيتكم، أنتم متفقين علي أكيد، والله أكيد متفقين علي. لا والله مو اتفاقية والله. آخر سؤال عندي ولي. شحوت، لو خيروك بين انك تتخلص من شخص واحد من الفريق، مين بتختار وليش؟ ايوه اتخلص شخص من الفريق؟ راح اقول بس الله يستر الخال، وقبل ما تنصدموا راح اقولكم ليش. لانه بضل صوته عالي وبضل بعيط علينا، فبدي اخلص منه مشان نخلص من صوته. ولك بدك تتخلص مني؟ استنى هلا بورجيك يا كلب. ولي لك لا لا بمزح معك. اخواتي ولهون وصلنا لنهاية الفيديو. طبعا الخال ما نهى الفيديو لانه لسه عم يلحقه لشحود. فاضطريت انا انهي الفيديو. نتمنى اذا نال اعجابكم لا تنسونا من ال like والفول وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد. Bye.